السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ال after match. يلا سالا الماتش ما بين المغرب والسعوديه، الماتش اللي سالا ب 1-0 للمنتخب الوطني وضمننا به ال qualification، المرتبة الاولى بسبعة ديال النقاط. من بعد كنا ربحنا الماتش الاول contre القمور 3-1، تعادلنا مع عمان ب 0-0 وبقى دخلنا داك الشك الى تعادلنا الى خسرنا الفرصة ديال تكاليفه مع ماشي تكاليفه معانا، تكاليفه عمان بلاصتنا. بقى عندنا داك الشك قطعنا اليوم بالرباح الحمد لله. ندخلوا نشوفوا الماتش كيفاش داز داك الشيء، ولكن قبل بغيت نقول لكم الدراري ان ال compétition ديال coupe d'Arabe والله ما ساهله صراحه، فيها مفاجات. شي الا شفنا المنتخب الله يسر الله يسر في الدور الجاي تقصى، انا ما غنستغربش حيت صراحة المنتخبات فاجئوني، surtout groupe A اللي فيه سوريا وفلسطين. غنتواجهوا حنا مع سوريا، عندهم واحد l'attaquant سميتو خنيبين السبعه، خاصنا نوجدوا ليه من دابا. عنده les tirs de loin، les balles arrêtées كيستغلوا، ما خصناش نديرو les fautes قراب لل carré باش plus ou moins نضمنوا ال qualification demi-finale. علاش لا نمشيو لل finale ونديو la coupe. ندخلوا للماتش. السي طارق السكتيوي اليوم بنفس التشكيلة ديال الماتش اللي فات، صراحة التغيير واحد اللي كان هو تيتسودالي بلاصة حمد الله. اللي بين انا مسكين السكتيوي صراحة انا انتقدته في الفيديو اللي فات، وكاين في هذا الفيديو هذا ماشي غننتقد ولا غنجي منه، ولكن غنكون موضوعي، غنشوف الامور من الفوق، غندير راسي في بلاصتو. جمع شي 25 لاعب، درتي ثلاثة réserves في 120، جيتي بنيتي les plans اللي غتلعب بهم بواحد اللعابه، بنيتي به انت صافي، قلتي انا غنمشي ال compétition بهاد اللعابه هادو صافي هما اللي غنبني عليهم التاكتيك ديالي، حتى les doublures ديالهم غيكونوا هما هادو اكس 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 اكس. جينا ال compétition توعت لك بن شرقي، لا بعد قبل توعت لك مهري والمليوي، جوج ديال les attaquants valeur sûre هادو مع بركان ومع كانوا معنا في la CHAN. جيتي لعابه la plupart فيهم كانوا لاعبين ال compétition africaine، يلا التحقوا بشي سيمانه ولا قل. كت préparer توعت لك بن شرقي في السفر، جيتي لقيتي اللاعب blessé كان في الماتش ديال الاهلي، توعت لك الهنوري. donc شنو درتي؟ رجعتي دوك les réserves دخلتيهم وبقيتي انت غير ب 25 لاعب، وهذوك 25 تا هما عندك les blessés فيهم. donc حنا ما غنلوموش السكتيوي 100% على الاختيارات ديالو، ولكن غنقدروا حيت كاليفانا ب 7 points، واخا ما كانش الاداء ما كاينش. الا بغى الاداء يمشي يتفرج في البارسا، راه البارسا كدير الاداء. حنا هنايا ب les compétitions fermées سبعة ديال les matchs، حنا يجي نلعبوا سبعة ديال les matchs نديو la coupe. حنا غنلعبوا هنا شحال؟ ثلاثة غير سته، غنلعبوا ستة ديال les matchs نديو la coupe. حتى واحد ما غيدوي معاك لا ما لعبتيش، ولكن امتى غندوي معاك؟ الا خسرتي بهاد اللعب هذا غنقول لك انت عندك وعندك وعندك وعيطتي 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 ودرتي هاد اللعب. ما حد دابا الكره غادا معاك، غنصفوك مزيان، كمل فهادشي اللي كدير، ما كيهمناش الاداء. رجعوا للور bloc bas، وخا اليوم راه ما درناش bloc bas، اليوم راه كنا كنوعوا، مرة médium مرة كنديرو pressing haut. دابا جايين النقاط هادو غنجي ندوي عليهم. donc الا ما درتيش شي نتيجة بهذا الاداء هذا غير الساعة غتلام، درتي النتيجة غتبقى سيف ذو حدين، غتسمى arme de double tranchant. كاين المنتقدين وكاين المؤيدين، غينتقدوك انت عندك l'effectif وعندك وعندك وما درتيش بهم اللعب، والمؤيدين غيقول لك مزيان اخويا ما بغيتش الاداء، انا بغيت النتيجه، بغيت la coupe، راه حنا درنا الاداء ودرناه ودرناه. رجعوا للماتش، طحنا مع ايرفي رونار اللي بنفس ال système، نفس ال système اللي كيلعب به من ايام زامبيا، 3-5-2 اللي كتحول 3-6-1، تيعتمد على 3 ديال les axiaux، les ailes ديالو تيوليو يطلعوا هبطوا، deux trois ديما تيخليهم libres، عندهم ديك la liberté offensive défensive. les milieux terrain تيعاونوا بزاف défense surtout في هو ال système ديالو ماشي بحال كيروش bloc bas تيسيري لك les zones، لا هو ال pressing haut وال attaque placée. الا شد كره غيدير attaque placée possession، بقى يدور لك كره، عندك انت كره باغي pressing وغيديها لك. اللي شفنا في ديك الربع ساعة الاولى اللي صراحة كانوا خطارين فيها وجاتهم واحد l'occasion ديال البيت، الحمد لله ضربات في بارا. كون بدا بيت بواحد zéro هكا كان يكون ماتش اخر. غيصعبوا عليك، علاش؟ هو غيلعب لك على les contres، انت غتخلي ديما وراك، غتخلي les espaces وراك، تبغي تلعب التعادل. عمان كان déjà رابحه ب2-0 في mi-temps، donc الماتش كان غيصعب علينا، mais الحمد لله استغلنا une balle في première mi-temps، une balle جاتنا والله حتى une balle من جات pressing haut. راه قلت لكم حنا لعبنا بجوج ديال les systèmes اللي هي bloc médium و même temps كنبريسيو مرة مرة. واخا ماشي ديك ال press ديال man to man نمشيو معاه، لا، كنا تنبريسيو غا presser لا بغاش presser، صافي. شي السوداني حدا الكره، سير presser، حيدها. تي السوداني ما كانش التفاهم بينه وبين الكارتي. الكارتي غير لعبها aléatoire، غا مشات على اللاويه، رجع الربعه ديال السعوديه، يلا شدها باغي dégager، البركاوي تي السوداني تفاهموا بيناتهم، تي السوداني بريسا، البركاوي باسا، مشينا une double passe في ال carré، البيت الاول. الحمد لله ماركينا في ذاك الوقت اللي جاتنا فيه l'occasion الاولى، ماركينا فيه، كنا décisifs. هادشي اللي ما كناش فيه في الماتش قبل contre عمان. les profils ديال تيت سوداني، الحمد لله كان الفرق. تيت السوداني كون كان الماتش ديال حنا، ما بقاش نقولوا كون، ولكن كون كان تيت السوداني في الماتش ديال عمان كنا نستغلوا des occasions كانوا جاونا. رجع دابا باغي ندوي في واحد القضيه، هما les lignes. بالنسبة لي انا في كل ligne عندنا واحد déchet، ولا ماشي déchet، عندنا une faille اللي كيستغل ديما l'adversaire ديالنا. مثلا دا poteau، عندنا بن عبيد، oui كان مزيان، عنده واحد التحفظ في les sorties de balle ديالو، في les balles aériennes ماشي يخرج، تيبقى تيخاف. دابا في ديك l'occasion الاولى جات دير الراس ولا تيتردد، صافي ما عرفش يخرج ما يخرج. La ligne défensive مزيانه من غير ال côté gauche، عندنا المساوي، اقسم بالله حتى خاميه. عندنا شارع المساوي، شارع حمزة المساوي عندنا تما. لعبنا مع جزر القمور اللي بالنسبة لي هو اضعف adversaire، ولكن كان تيخلق صعوبه، جابوا البيش من تم. contre عمان ما كانش مزيان، واليوم عاوتاني ما عرفتش انا واش السكتيوي، oui هو راه مساوي valeur sûre مع بركان، expérience ديتا هو الشان، ماشي هاد اللي فات اللي قبل مع ديما عموته. ولكن اخويا دا تيبان ليا هو la faille ديال المنتخب، surtout في ال relais défensif. offensivement راه ما كنوصلوش، ولكن فاش كيوصل تيدير les centres ديالو، ولكن défensivement عندنا شاري حمزة المساوي. ما عرفتش واش بن تشيك ما واجدش، بان لي دخل اليوم كان مزيان في les duels وداكشي، ولكن كنتمنى اما المساوي يرجع لل compétition ولا نبدلوه في بنتيك، حيت الا بقينا مكملين به غير ما كيستغلوش، راه البيلانتي راه جا من جهته، راه غنرجع ندوي على البيلانتي. ديما les adversaires كيتشكاو علينا من داك ال côté. كنتمنى من السي السكتيوي، كيما عندنا valeur sûre في اليمين بولكسوت ومفيد، حتى تما نديرو l'égalité. ال deuxième ligne هي ال milieu، عندنا الباش وحريمات. اليوم حريمات كان مزيان، اقسم بالله، surtout ال sortie de balle ديالو وال balle au pied. الباش ما بانش، ولكن الباش غيبان غير les tacticiens. باش كان كيدير ديك الخدمة اللي ما كيديرش حريمات. مثلا كتشوف حريمات غادي balle au pied، كتقطع الحريمات، غتلقى الباش هو اللي معمر داك ال zone اللي تتبقى خاوي، تيعمرها الباش ولا تيدخل في duels، surtout في ال côté droit. مع اليوم كان قاسم ال terrain مع حريمات. اللي كان ناقص في ال milieu اليوم هو الكارتي، ما عرفتش واش كثرت المباراه. حتى حريمات راه ماشي كان 100%، غنعطيه واحد 6.5. دابا نجي وغنعطيكم التقييم ديال كل لاعب، بالنسبة لي التقييم ديالو، les notes، انا نوطي حريمات حتى هو راه ما كانش مزيان، ولكن دار اللي عليه. هو حنا كنعرفوا حريمات مع الجيش كيتبلونجا في كل deuxième attaque، وحنا لاعبين bloc bas و bloc médium، راه ما نستغلوش حريمات كما هو. الكرشي اليوم كان ضعيف، surtout في les passes ديالو كانوا fausses كاملين تقريبا، ما بانش لي شي passe دايرة juste هي هذيك. ما عرفتش واش كثرت les matchs هو العيا، راه الله يحسن العوام، لان راه جاي en pleine compétition، ها البطوله، ها Champions League، ها السوبر، جاي عليهم التراكمات. La ligne offensive عندنا زحزوح، اقسم بالله حتى une grande faille عندنا في المنتخب اللي زحزوح، وما كنستغلو حتى كره من جهته، واخا كيبدل les aires ما كنستغلوش. Par contre البركاوي اللي كنستغلو au moins انصاف الفرص معاه، ولا داك ال dédoublement اللي تيدير هو بولكسوت، كيدخل يعاون شي سودان باش يخلي الباندا، au moins كنستغلو ال côté droit. ال côté gauche مع زحزوح ما كنستغلوش كاع، soit défensivement soit offensivement، راه كنلقاو ديما deux ديال l'adversaire مع المساوي. فين هو زحزوح؟ راه l'occasion اللي جات من البيلانتي راه رعون عيب، انت لعاب professionnel، عيب دير داك ال faute تما، واخا ما كانش contact 100%، راه كان انت هبهيبه، ولكن ما خصكش دير داك ال faute. OK، حيت اصلا جيتي retard، جيتي retard ولحتي رجلك. ها علاش les changements كانوا خاصين. تيكون كانوا عندك غير les doublures، بعدا تعول على شي واحد دخل ال doublé بيه تما. زحزوح والله ما يلعب، يلا ما عرفتش علاش ما كيدخلش بوغرين، خيري، ايتور خان، ما عرفتش. راه au moins غدير كثافة في ال milieu، غتبقى ديما تطيح واحد يعاون المساوي، ديما طيح. حيت حنا ما كنستغلوا الزعزع في الباندا كاع. ديما تلعبوا ال côté droit مع بولكسوت، بولكسوت يدير لنا l'exploit individuel، centrage، بولكسوت بولكسوت، وحتى les balles arrêtées هو اللي تيلعبهم. وقيلا واحد يمكن ماشي هو اللي لعب المساوي، كان ضرب شي شوية deuxième mi-temps. حتى les balles arrêtées فاش كيلعبهم ضدنا كيعطيهم les contres. واحد الجوج ديال الكواري première mi-temps عطاهم contre، centre عليهم هما باش طلعوا contre السعوديه. الحمد لله، الحمد لله، la ligne défensive اليوم سعدان بالضبط، سعدان دار واحد الماتش اللي ما يمكنش. شي سعدان مفتيني ديو زوين، اقسم بالله. واخا ما كاينش داك شنو نقولوا لها، ما عرفتش يقولوا لها français، ما كاينش داك التناسج، ال chemistry بيناتهم ما دايش، حيت ما كيلعبوش مع ديالهم بزاف، ولكن راه تيعرفوا وقتاش يدافعوا، وقتاش يطلعوا بلابا. كاين بيناتهم واحد التناغم بيناتهم دايز، ال courant دايز بيناتهم. ندوزو دابا لتقييم اللاعبين. بن عبيد غنعطيه واحد 7.5، واخا هو كان مشى في البيران يضرب عليه الحميدان، مشى الدفق. بولكسوت 8.5، اقسم بالله ما دازو بكره وحده كانوا غيقدروا يجيبوها بيرانتي وزقلوها. كره وحده في ال deuxième mi-temps فاش دخل هو فارس البريكان ودخل الدوساري، ماشي سالم، ناصر الدوساري، تشكاو علينا في ال côté gauche، تشكاو علينا مزيان، ورا خوك دازوهم مرة واحده. بوفتيني 8، سعدان تا هو نعطيه 8، المساوي 6.5، ضعيف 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 بزاف. كنتمنى من المساوي من نشوف المساوي ديال تطوان وبركان، انا هادشي اللي بغيت نشوف. ال milieu الباش واحد 7.5، 8، حريمات 7، الكارتي 6.5، 6، البركاوي l'homme du match راه عطاوها لي هما ماشي انا، نعطيو واحد 8.5، 9. تيتسودالي خدمة كبيرة دار اليوم surtout في ال pressing، وكيبان لك تيتسودالي من اللعاب اللي balle au pied ناقص، ولكن تيمشي مسكين يدير داك l'exploit ديالو ويتقاتل على la balle. زحزو غنعطيه هو واحد 6 ولا 5.5. من les points faibles عند المغرب هي ال côté gauche. صراحة ما عرفتش واش كنتسناو الشويعر يرجع يدير combinaison بين المساوي. المهم خاصنا شي حاجة في ال côté gauche، خاصنا شي حاجه. المهم اصدقاء، ما نطولش عليكم بزاف، ان شاء الله.